بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. सबसे पहले आज हम दर्स पढ़ेंगे दर्स الحادي والعشرون. उसके बाद इंशाअल्लाह वो जो एक्सरसाइज मैंने दी थी उसकी चेकिंग होगी. शुरू करें. وفي كل جملة هذه الجمل كلمتان. الكلمة الأولى فعل والكلمة الثانية اسم. وهذا الاسم الذي يأتي بعد الفعل اسمه فاعل. الفاعل مرفوع. أفهمتم؟ أفهمتن؟ نعم. نعم فهمنا الحمد لله. حميدا يا أستاذ. قلت قبل يومين إن كلمة ثلاثة أقسام ما هي؟ نسيتها. بولیے سے आपने जिस अंदाज से पढ़ा ना मुझे लगा बिना समझे आपने पढ़ा, मतलब तिलावत जैसे आपने की. आप दोबारा पढ़ें. किताब है आपके पास. नहीं समझा आपने? समझ आ गई. किससे वही पढ़ता हुआ पढ़े. ऐसे पढ़े जैसे आप समझ के पढ़ रही हैं. क्या है रकम सफ़ा क्या है? क्या 46 या 40? 46. आप ऐसे पढ़ें जैसे आप समझ के पढ़ रही हैं. चलिए. अच्छा, ये समझ के आपने पढ़ा तो आप मुझे समझाया उर्दू में आपने क्या समझाया इसमें? आपने 2 दिन पहले कहा बेशक कलमा की सलात बताई थी. आपने कहा था कि कलिमे की 3 किस्में हैं. जी, 3 किस्में. माहिया वो क्या है? अना नसीतुहा मैं भूल गया उसको. हाँ, किसको? अक़साम को, कलिमे की अक़साम को. देखिए आपने उर्दू में कहा ऐ उस्ताद आपने 2 दिन पहले कहा कि कलिमे की 3 किस्में हैं. वो क्या है मैं उसको भूल गया हूँ. ये अंदाज. लेकिन आप समझ के क्या बोल रहे हैं? या उस्ताद वो आपने 2 दिन पहले कहा कि कलिमे की 3 अक़साम हैं, वो क्या है मैं उसको भूल गया हूँ. तो मतलब ये कि बिना समझे आपने जैसे बोला. समझ गया माशाअल्लाह. चलें आगे पढ़ें.
من يعرف هذا استاذ نے پوچھا من يعرف هذا هاشم جی ہاشم نے کہا انا هاشم انا میں اقسام الکلمہ کلمے کی اقسام ترجمہ نہیں کریں پڑھیں نہیں سمجھ آ رہے کسی کو وہ پوچھیں گے اقسام الکلمہ الاسم والفعل والحرف المدرس هذه مثالا لكل واحد منها يعمل یا يعمل جی وہ بھی پڑھ لیا نا انہوں نے الاسم نحو كتاب وقلم وطالب ورجل ومدرس والفعل نحو خرج وسجد ويجلس ويغسل واكتب واقرأ والحرف نحو في وعن إلى ومن ونعم ولا ولن ولم ولين كما في سأكون والسین ہے نا والسین والسين كما في سأكون سأأكل یا سأأكل بھی صحیح ہے سأأكل ہے اصل میں وہ سأأكل ہے جی چلیں المدرس أحسنت يا عمر استريح عمر يا عمر جی استريح قليلا نبدأ درسا جديدا في الحصة القادمة هاشم أراد أن نبني من مكة يأتاه المدرس لما رک جائیں کیا مطلب لما ابھی تک نہیں ابھی تک نہیں سيرجع بعد يومين إن شاء الله بعد 5 أيام ہاں اس کے بعد آپ 5 منٹ بعد اب کیا ہوتا ہے جی أنبدأ الدرس الجديد أنبدأ السلام أنبدأ درس الجديد ہوگا کیوں درسہ ہوگا جی أنبدأ الدرس الجديد يا أستاذ کیا پڑھا آپ نے پھر سے پڑھیں مہلا یا استاذ ما كتبت على السبورة لما نكتب ما كتبت على السبورة لم جو کام کرتا ہے لما بھی وہی کام کرتا ہے میں نے لم کے بارے میں اور لما کے بارے میں شاید میں نے بتا دیا فرق صرف میننگ میں ہے کہ لم کے معنی صرف نہیں کے آتے ہیں جبکہ لما کے معنی ابھی تک نہیں ابھی تک نہیں تو کیا کہہ رہے ہیں استاد یا طلبہ کہہ رہے ہیں مہلن یا استاد تھوڑا ٹھہری ہے استاد مہلت دیجیے ہاں مہلت دی آرام سے بولتے ہیں نا ہم لوگ استاد نہ کیوں بھاگ رہے ہیں ایسے مہلن یا استاد تھوڑا ٹھہری ہے استاد لما نكتب ما كتبت على السبورة ابھی تک ہم نے نہیں لکھا جو آپ نے ما كتبت میں جو ما ہے وہ کون سا ہے موصولہ ہے ما كتبت على السبورة جو آپ نے لکھا بورڈ پر جی قلب الورق چلیے ماشاءاللہ اس سبق میں اس درس میں درس 21 ہے نا اس درس میں ہم نے تقریباً 3 اہم قواعد کا مراجعہ کیا ہے ایک الجملۃ الفعلیہ اور دوسرا ہے الجملۃ الاسمیہ پہلا ہے اس کے بعد الجملۃ الفعلیہ پھر کلمۃ اقسام الکلمہ یہ 3 اہم قواعد ہم نے عربی میں سمجھے ہیں اگر میں آپ میں سے کسی سے پوچھوں کہ ما هي الجملۃ الاسمیہ مردوں سے سوال ہے میرا ما هي الجملۃ الاسمیہ الجملة الاسمية التي تبدأ من الاسم التي تبدأ من الاسم التي تبدأ من الاسم طيب ابھی طالبات سے سوال ہے کہ وما هي الجملة الفعلیہ جی التي أولها فعل ٹھیک ما شاء اللہ وما هي أقسام الكلمة
خواتين से सवाल जी أقسام الكلمة ثلاثة الاسم والفعل والحرف. والحرف أحسن. चलिए التمارين أجيب عن الأسئلة الآتية. इसको छोड़ दें, ये आपने अगर सबक गौर से पढ़ा है तो उसके सारे जवाब उसमें हैं. तअम्मल मा यली. लिमा लम यक्तुब अली अलवाजिब. लिमा लम यक्तुब अली अलवाजिबात. تأمل ما يلي. يذهب لم يذهب ما ذهب. ونحن قد تأملنا في الأسبوع الماضي. نحن قد تأملنا في الأسبوع الماضي. المؤلف يقول اليوم تأمل ونحن قد تأملنا، أليس كذلك؟ بلى بلى. نعم बोलेंगे तो फिर हमने नहीं किया. بلى قد تأملنا. فماذا تأملنا؟ لم أداة نفي تأتي قبل الفعل المضارع. لم أداة نفي تأتي قبل الفعل المضارع وتجزم الفعل المضارع. تجزم الفعل المضارع وتحذف النون الإعرابي وتحذف الحروف العلة التي تكون في الفعل المضارع. تفهمون؟ نعم. تفهمون؟ نعم. كلمة لم أداة نفي تأتي قبل الفعل المضارع. فما معنى؟ لم لا تأتي قبل الفعل الماضي ولا قبل فعل الأمر. تأتي فقط قبل الفعل المضارع. وماذا تعمل لم؟ ماذا تعمل؟ لم أداة نفي. كلمة لم ماذا تعمل؟ نعم، تغير الكلمة وتغير معنى الكلمة أيضا. تغير الكلمة. فما تغيير الكلمة؟ تجزم الفعل المضارع. المضارع دائما، الفعل المضارع دائما يكون مرفوعا، أليس كذلك؟ ولكن لم تجزم الفعل المضارع. وهذا تغيير المعنى، عفوا تغيير الكلمة، أن لم غيرت إعراب الفعل المضارع. إعراب الفعل المضارع. فكلمة لم تجزم الفعل المضارع وتحذف أو تحذف النون الإعرابي وأيضا تحذف حرف العلة إذا كانت في الفعل المضارع. طيب، فما تغيير المعنى؟ فكيف تغير معنى كلمة لم؟ تغير معنى الفعل المضارع. نعم. عفوا مرة أخرى. نعم. لا وهذا تغيير الكلمة. كلمة لم تغير الكلمة أي إعراب الكلمة وتغير المعنى أيضا. تغير المعنى أيضا كلمة لم. فماذا تعطي المعنى؟ هو يؤتي معنى النفي. معنى النفي. أحسنت. معنى النفي. معنى النفي في الماضي. معنى النفي في الماضي. في الماضي. ونحن نعرف أن في الفعل المضارع يكون زمانين، الحال والاستقبال، ولكن لم إذا دخلت على الفعل المضارع تعطي معنى النفي في الماضي. فهمتم؟ نعم. بارك الله فيك. يعني لما نشوف اللام يعني يكون تفكر أي كلمة الماضي يعني. نعم. يعني لم يكتب، مكتوب هنا لم يذهب معناه ما ذهب. لم يذهب معناه ما ذهب. الحمد لله قد تأملنا في الأسبوع الماضي. تفضل. لم قراءة درس أمس. أعيد مرة أخرى هذه الجملة. لم قرأت. لم قرأت. أخونا غلام مصطفى يقول لم قرأت. هل هذه الجملة صحيحة؟ غلط. لم قرأت. لم. لماذا؟
لأن لم لا تدخل إلا على الفعل المضارع. نعم، كلمة لم لا تدخل على الفعل الماضي. لم أكتب ولم لم تقل أن قلت لم قرأت، لا، خطأ. لم تدخل على الفعل المضارع فقط. تفضل. لم تكتب. نقرأ. نعم. تأمل ما يلي: يذهب، لم يذهب، ما ذهب. خلاص تأملنا. لم أذهب إلى السوق اليوم. لم أذهب إلى السوق اليوم. نعم. طيب. لم نلعب كرة السلة. لم نلعب كرة. لم نلعب كرة السلة. كرة السلة، ها؟ لم نلعب كرة السلة أمس. لماذا كرة السلة؟ كرة السلة نجد. كرة معناه هنا هذا مفعول به. نعم. كرة السلة. كرة السلة أمس. سلة. كرة السلة باسكت بول. لم نفهم هذا الدرس جديدا. جيدا. جيد. لم نفهم هذا الدرس جيدا، معنى ما فهمنا هذا الدرس جيدا. لم أذهب إلى السوق اليوم، ما ذهبنا إلى السوق، ما ذهبت إلى السوق اليوم. لم نلعب كرة السلة أمس، ما لعبنا كرة السلة أمس. لم نفهم هذا الدرس جيدا، ما فهمنا هذا الدرس جيدا. لكن ما هو الفرق بين هذين؟ نعم. هل هناك فرق لو نحن نستعمل لم أو ما؟ بالتأكيد بسيط إذا نستخدم كلمة لم فيها تأكيد بسيط. أردت أن أزورك البارحة ولكن أبي لم يسمح لي بالخروج الليلة. أردت أن أزور البارحة. معنى البارحة؟ الأمس. معنى البارحة؟ اليوم الذي قبل هذا اليوم. لا، معنى البارحة ليلة هذا اليوم. ليلة هذا اليوم. ليلة هذا اليوم التي مضت. نعم. ليلة هذا اليوم التي مضت. المعنى البارحة. فأردت أن أزورك البارحة ولكن أبي لم يسمح. إيش معنى السماح؟ لم يسمح. إذن إيه، لم يأذن لي. لم يأذن لي بالخروج ليلا. أفهمتن يا أخوات؟ ليلة زمان. نعم. تفضلنا أنتن يا أيتها الطالبات. اقرأن أنتن. نعم. أردت أن أزورك البارحة ولكن أبي. قرأنا هذه الجملة. نعم قرأت. خامسا: لم أكل شيئا منذ يومين. لم آكل شيئا. فما معنى لم آكل؟ ما أكلنا. عفوا، ما أكلت شيئا منذ يومين، يعني من يومين. لا ما ممكن. نعم تفضلي. ألم تسمع الأذان يا هارون؟ بلى سمعت. يعني أما سمعت الأذان يا هارون؟ بلى سمعت. تفضل. لم نرسم اللغة العربية في بلدنا. معنى ما درسنا. لم يفتح البقال دكانه اليوم. كيف ما فتح البقال دكانه اليوم؟ دكانه اليوم. نعم. ما شربنا. عفوا، لم أشرب، ما شربت. نعم التالي. غسلت المناديل.
غسلت المناديل لما؟ لأن كلمة المناديل لأن كلمة المناديل مفعول به. اقرأي. ولم أغسل القمصان نو نا لما؟ نفس الشيء. لأن كلمة نعم مفعول به. طيب ومن بعدها؟ أجيب عن الأسئلة الآتية. لم. أدرست اللغة العربية في بلدك؟ أجبي مستعملا بلم. نعم درست اللغة العربية. لا أجيبي مستعملا بلم. نعم اللغة العربية أو لم أدرس اللغة العربية في بلدي. أحسنت. درست اللغة العربية أي ألم تدرسها؟ أدرست أجيبي هنا سؤال. ها من بعدك؟ أكسرت نظارة حسن كسرت نظارة الحسن يا هارون؟ لم نعم لم أكسر. من الذي تقرأ؟ من الذي تقرأ؟ وهي التي تجيب. التي تقرأ هي تجيب. لا تتكلم أحد. خايفين اليوم. لماذا؟ هذا وقت. خلاص ما فهمتي؟ ها؟ ما فهمتي؟ أكسرت نظارة الحسن يا هارون أي هارون كاتمني حسنك چشمة تردية نظارة چشمة أي هارون كاتمني دي أكسرت نظارة الحسن يا هارون أي هارون كاتمني حسنك چشمة تردية. لم أكسر. لا لم أكسر نظارة الحسن. طيب من بعدك؟ بسرعة يا أخوات. أذهبتم إلى المتحف يا إخوان؟ نعم أحسنت يا إخوان. لماذا يا إخوان؟ يعني الذين يسألون هم أيضا إخوانكم. طيب الكفاية. لا لم نذهب إلى المتحف بس. لم نذهب إيه لم نذهب. أذهبتم لم نذهب. طيب أدخل نعم الكعبة الجديدة. سبحان الله. أدخلت المكتبة الجديدة يا سلمى؟ نعم أجيبي عن هذا السؤال مستعملا بلم.
لم أدخلت لم نعم لم أدخل نعم لم أدخل المكتبة لم أدخل المكتبة الجديدة يعني لم أدخل فيها. طيب فمن بعدك؟ عني. أسألك المدير عني؟ ها أحسنتي بارك الله فيك. لا لم يسأل المدير عنك. إجابة صحيحة. تفضل. لا لم يسألني المدير عنك. لا لم يسألني المدير عنك. طيب ومن بعدك؟ نافذة يا ولد. لا لم أفتح. نعم لم أفتح لأن كلمة لم تجزم الفعل المضارع. لا لم أفتح النافذة أو لا لم أفتح نافذة غرفة المدير. طيب فمن بعدك؟ لا تقولي أفتحها لا لم أفتح نافذة غرفة المدير. طيب التمرين الرابع. ها؟ لا ما فهمت السؤال. ايه لا لم أفتحها. لا لم أفتحها. لم أفتحها. لم أفتحها. لم أفتحها. يعني أفتح. لا لم أفتح نافذة غرفة المدير. طيب التمرين الرابع بسرعة. ممكن سأخرج اليوم قبل وقت قليل. ها أجيب. لما أجيب عن الأسئلة الآتية بالنفي مستعملا لما أكتب لم أكتب بعد. إيش معنى هذه الجملة؟ لم أكتب بعد मैंने अभी तक नहीं लिखा بعد इस्तेमाल करते हैं. ما كتبت إلى الآن. نعم لم أكتب بعد ما كتبت إلى الآن. طيب أفهمت الدرس يا زينب؟ لما أفهم لما فهمت. لا لما فهمت. صحيح. حتى كلمة لما لا تدخل إلا على الفعل المضارع مثل لم. نعم لا لما أفهم. طيب فمن بعدك؟ لما أفهم. نعم كلمة لما أيضا لا تدخل إلا على الفعل المضارع. لما أفهم معناه ما فهمت إلى الآن. تفضلي. ثم بعدك؟ يا عمر. نعم ما شاء الله أحسنتي. لا لما يرجع أبي. لما يرجع أبي من دمشق. نعم فمن بعدك؟
خلاص؟ يلا الرجال. أدخل المدرس الفصل. أدخل المدرس. أدخل. نعم. أدخل المدرس الفصل. أجل. لما دخل فعل الماضي، فكلمة لما لا تدخل إلا فعل الماضي. لما يدخل. أحسن. أكتبتم واجبات الإخوان. واجباتي. أكتبتم الواجبات جمع مؤنث سالمة. لما نكتب. لما نكتب. ما شاء الله، بارك الله فيك. أقرأنا الدرس الرابع. أقرأنا الدرس الرابع. لما نقرأ الدرس الرابع. لما نقرأ. قلت لكم نقرأ. نعم. لما نقرأ. وصلت قمصان يا أمي. قمصان يا أمي. نعم. قمصان يا أمي. لما أغسل. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله تشاء. بارك الله فيك. لما أغسل. طيب يا خطأ. أذهب زميلك إلى الطائف يا علي؟ نعم. لما لن أذهب. أجب عن هذا السؤال مستعملا بلما. طيب. لما. طيب. استعمل كلمة لما. لما أذهب. لما السؤال هنا أذهب زميلك إلى الطائف؟ فقل ما ذهب، بس استعمل كلمة لما. قل ما ذهب إلى الآن، ما ذهب زميلي إلى الآن، ولكن أجب مستعملا بكلمة لما. لما أذهب. هل السؤال عنك ولا عن زميلك؟ عن زميلي. فكيف تقول لما أذهب؟ ما هذا صوت يا أستاذ؟ صوت المنبه. نعم. لما يذهب. لما يذهب. طيب. نعم يا أخوات، أسرعنا. هذا صوت عجيب يا أستاذ. صوت القطة. طبعا عندي. يجوز حذف منفي لما، فيمكن الاكتفاء بلما. نعم، يعني ليس بضروري أنك تقول مثلا هنا السؤال أقرأنا الدرس الرابع. ليس ضروري أنك تقول لما قرأنا الدرس الرابع. قل فقط لما، يكفي. لما فقط. فيجوز حذف منفي لما، فيمكن الاكتفاء بلما فقط في جوابي. أرجع أبوك؟ لما. فهمتم؟ ينبه المدرس والطلاب لضرورة استعمال لما بدلا من كلمة العامية لسه. ما معنى لسه أي لما، إلى الآن لا. فيقول في جواب أكتبتم الواجب؟ لما. لا تقولوا لسه، لا تقولوا لسه، قولوا لما. وفي جواب أرنا الجرس؟ لما. لا تقولوا لسه. يعني هذا لسه ما معنى لسه كلمة لسه إلى الآن ما صار شيء. نستخدم في المكتب وأيضا مع المدير. نعم. لسه من اليوم استخدم كلمة لما، حتى في مكتبك وعند مديرك وإذا مدير غلطان بيقول له نشتغل يعني لسه. قل له أعلمك اللغة العربية.
وأنا أتعلم وأنا طالب العلم فأتعلم لغة العربية الفصحى فمن اليوم أتكلم معك اللغة العربية الفصحى. كل مدير يحترمه. انت جاي تعلمني اللغه العربيه وانا كلها يحترمه. لسه کے معنی ہے ابھی تک نہیں. تو کلمت لسہ استعمال کرنے کے بجائے آپ لوگ لما استعمال کریں. یہ استاد بتا رہے ہیں آپ کو. یہ کچھ لوگ آئیں گے کون رہیں گے یہاں پر. یہ بورڈ سے یہ کون آئیں گے کوئی نعم